السلام عليكم الدراري. الا بغيتو توليو بحالي في ال aim بطريقة خرافية، غتوليو تضربوا غير ال headshot، داكشي سموت. غندير لكم واحد التطبيق، هو ماشي panel كيف ما كتعرفوا، هذه ماشي panel، هذه غير واحد التطبيق. المهم الاخوان، شوفوا هذا الفيديو وعندكم تضحكوا لنا على هذه اللعيبة هذه. تبعوا الفيديو كيف ما هو وخلينا نشرحوا لكم داكشي اللي غيكون مزيان. هذه غير واحد التطبيق اللي مزيان، غادي يساعدك على ال aim، وغادي نوريكم ال aim اللي داير انا والحساسيه داكشي اللي داير، وغتوليو داكشي مزيان. المهم الخوت، هذه ماشي ديال Free Fire، ديال Free Fire bêta. الدراري اللي كيستعملوا Free Fire bêta واللي بغى installer Free Fire bêta في ال PC ديالو، راه غنخلي لكم الرابط ديال الفيديو اللي فات ديال Free Fire bêta، وتما تفرجوا فيه وغتعرفوا كيفاش تانستاليوها. ويلا تبعوا معنا وغادي نوريكم ال setting كامل، ديك الحساسية كلشي غادي نوريها لكم. يلا تبعوا معنا. المهم الاخوان، احنا دابا غادي ندخلوا ل Free Fire وغادي نوريكم الحساسية ديالي المزيانه، هذيك العادية اللي كنلعب بها انا، وغنوريكم ال aim العادية هذيك ديالي بلا application بلا والو. كيف ما غتشوفوا راه غتلقاو غير OBS و BlueStacks اللي كاينين تما. المهم الاخوان، غنجيو وغنديرو تدريب وغادي ندخلو دابا بحال ما هكا. غندخلو غادي نوريكم داكشي العادي ديالي، ما كاين لا application لا والو. غادي نوريكم داكشي العادي، غتلقاو باللي غير 85% غير صفر، اما الاحمر غير 15%. ال aim شا كتلصق في الرجل عاديه، aim اللي عاديه. المهم قليل فين غادي تضرب الاحمر، هنا قليل. المهم الاخوان، هنا غادي ندخلوا ال application اللي غادي تلقاوها في ال description. ضروري خاصكم ديروا هاد installer، ها هي installer هادي ضروري غديروا right click، ها هي installer هادي ضروري خاصكم ديروا right click وغتدخلوا run as administrator، غتدخلوا ليها. فاش غادي تدخلوا، انا مع déjà مانستاليها، ما غاديش يديروا لكم بحال هكا، انا déjà مانستاليها. غتوركوا على شي حاجة باش تخرجوا وغتدخلوا لديك اكسل حتى هي، غتدخلوا غديروا ليها run as administrator. فاش غادي تدخلوا ما غاديش يطلعوا لكم نتوما بحال ما هكا، انا مع مقاد ال aim ديالي مقادها، ما غاديش يطلعوا لكم نتوما، غيطلعوا لكم تما 1.5 1 0، وتما غتطلع لكم off بلاصة ديك لينيا غتطلع لكم off. هنا غدير 0.74 بلاصة 1.5 دير 0.1، هذيك غتخليها كيف ما هي، ديك واحد غتخليها هي وال zéro. هنا غتكون عندكم off، غدير linéaire، اش غديرها تبان لكم 0.005، غدير 0.12222، تما غتبان لكم عاوتاني لتحت غدير 1.22، وهادي كتخليها zéro، غدير apply. فاش غدير apply غطلع لكم بحال هكا. وضروري خاصكم تفعلوا واحد جوج حوايج انا غنوريهم لكم اللي هما هادو، ضروري خاصكم تفعلوهم. صافي فاش غادي تفعلوهم غديروا هنا apply، صافي غتخرجوا غتدخلوا دابا ل BlueStacks وغتلاحظوا باللي ال aim ماشي هي ال aim اللي كنتو معولين عليها نتوما، غتبان لكم aim واحدة اخرى سموت وخفيفة. انت غيبان لكم باللي 90% احمر و 10% غير صفر. ما غاديش نقول لكم 100% حيتاش ماشي panel هادي، ماشي زيت، هادي غير application. وما تخافوش على كونطاتكم، هادي تاني نوصيكم ما تخافوش على الكونطات ديالكم، لان هذا غير application ديال الماوس، هادي ال souris، application ديال ال souris. المهم حنا دخلنا غتشوفوا اللقطات. ال aim المرة الاولى ما ديوش عليها حيت يلاه غادي تبدا تتعرف على ال souris، فهمتي؟ aim اللي عادية غتبان لكم هنا عادية، كاين الصفر ولكن غير تسناو صبروا بما تاكتيفا داكشي. هنا كي تاكتيفا داكشي هو راه دغيا كتاكتيفا، غير انا عندي من شحال كاين غير الحمر داكشي، قلت لكم 10% اللي صفر. المهم اخوان، راه aim اللي مزيانه كلشي غادي يبغيها، aim واعرة. المهم للتذكير، هاد ال aim غير ديال Free Fire bêta، ديال Free Fire bêta، aim ديال Free Fire bêta. واللي بغى installer Free Fire bêta في الحاسوب ديالو او الكمبيوتر ديالو، غادي تجيو لل chaîne ديالي وغادي تلقاوه في ثاني فيديو حطيته، اولا غادي نعطيكم ال description، الرابط في ال description. المهم راه داكشي مزيان، ها انتم ال aim باش تعرفوا aim واعرة، aim اللي واعرة بنادم غيبدا يخاف منك. هنا الصفر راه حيتاش كاين الفوق. انتم هذا ما فتش مع ثلاثة دقات، ثلاثة طلقات مات. باش تعرفوا داكشي ما غاديش نجيو نكذب عليكم ولا نقول لكم شي حاجة ما كايناش، نعطيكم غير داكشي اللاصق. انتم داكشي واعر. المهم هذه هي ال aim اللي غادي نقول لكم ديروا و تفكروني كنقول لكم هادشي، تفكروني هادشي راه ما كاينش اللي غادي يعطيه لكم. المهم الاخوان هذه هي ال aim اللي قلت لكم. الا عجبكم الفيديو ما تنساوناش ب like، commentaire و subscribe، ضروري ضروري هاد subscribe، وديرنا شي commentaire يكون زوين بحال وجهكم. و تهلاو، peace الاخوان.